سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم هاد الشبكة ديال الالومنيوم، زوينة بزاف. شوف كيفاش نظمت ليا الماعن ديالي. كانت عندي وحده قبل، ولكن راه كاع الماعنات ديالهم صداتهم ليا. انا نوريكم شي حاجة من هنا. هذا الشيء ابيض، هاد الجناب كاملين كتصديهم ليكم. شتي هذيك الشبكة الاولى كانت عندي كحلة ديال الحديد العادية، كانت كتخرج لي على الموينات البيضين كاع البديع، صفراتو ليا. بينما هاد الشبكة ديال الالومنيوم زوينة بزاف. حتى هادو ديال المعالق والماس حتى هما كيجيو في البلاستيك، يعني ما تخافيش منهم، مثقبين من التحت، يعني كيهبط الماء. وكاين هاد البلاطو في هاد الشبكة زوين، كتسالي كتخوي الماء بحال هكا، كتحيديه ثاني ترجعيه. عجبتني هاد الشبكة زوينة، والثمن ديالها تا هو مناسب. انا خلاها ليا السيد بهذيك 5600، بينما هما راه كيديروا شي 6000، كل واحد شحال كيبيعهم 7000، كل واحد شحال كيبيعهم. كاينين ديال ال inox، كاين ديال الالومنيوم، ولكن نصحكم بالالومنيوم. الالومنيوم زوين بزاف. ال inox خاصك تبقاي تحكي فيه، كي اللون ديالو كيبهات، بينما الالومنيوم كيبقى هو هو. ايوا شاركت معكم هاد الشبيكه ديالي، الا عجبتكم نتوما ان شاء الله تكون عندكم بحالها.